ميديا سلز بخويو أنا لا بتدي في زمن فوت أي فوتون هين دبس عندي كابل بيام أو تعدم ما نمفلت أن تقرأ أي كابل عفلا بتعفلت أني حفظ خاص خاله تدي فتخون كأنا نأخذ الخبر للنيت نايولدش بعلي يسدي ديو لو رشت حماي حكيمة مليسيو تردي خاني عبدا مدام سلل سرح سر عرب سد سلل سرح تايتولنا لا مغنياتو زلنا تحكمتنا كون قحترت لنا تايتولنا لا تاي بسنا سرعه يترجمنا بقى سرح خاتبال كايو كما اسرار خو بزح من ما يبلك بقى مزحتنا ولا دويلنا انقاس برنا مزحتنا فيديو ناي تشعتنا هون حنت عيني تبتحلا او زني حاوي او قعكم بقى عاد بصاي نيرو ورحن قلن تساقيس ان حكمنا سان كرشي او ورحن قلن او زغرا مع انت عارف ولا إن ناصر زولو زولس حتى زرحقي شو أنت ملعبت زيرو شو منتري عم زيرو شاسركو ناتو زيرو شو منتري عم زيرو شاسركو أوكي كدول حزميت قورت أشم كي تقول حواتي شيء صنعوا هيلو هيلو هلا سلام وي سلام دو هيلو لا تنقص أصعد للنايت غير نيتورك سازخونه زحوي لا حالي سمعك كده لحظة هو يسمعني له هو حزخرت بدن دول سمعني ماشي يوم تحكمت 20 يوم ماشي شدشته بحكايم استعزز له من لعبت له ماشي بحكايم مالت حكيم اسم الله عليه يزويله مالت ماشي شدشته تدمر 20 شدشته انه هنا هو اللي تدمع أكل زهولو كلاليك زهو مالت بيت سوم هنا مس فارني هات هنا مسترخو هو كل تلو مسوم سلازي شو ما انت هنا ملو مالت يوم توم توسخي كفتم تحكم توسعي ماشي سلسته دما نحنا متحاورت له ماشي هاي تاي زغوري يوم توم متحاورتي حدا دكتور سولومون زبال نتا حكمنا وسيتنا يتحكمنا اللاينتو جلس كتاتل مالت ماشي يبقسم بيقدرون كومبليكيشن كيقاتن زمرح حبس لنا بما ياز حجز مالتي ماشي بستم حكايم قوين نترداد شجر تنقداتنا شجر خيقتمهم زقدر حدا حكيم لنا سولومون زبال مالتي دكتور سولومون زبال مولو حكيم ماشي حدا دما نعوذ حجزو معلت زت حزلهم قصرو زت حزلهم زكتاتلهم هو ملعب فقود الانترلون زحجز ماجلان زبال خلاي لنا بقال لا مالتي ماجران سمو ماجل هو أصلاً شو يجيب شو بزح زح يقول قوت قل ماجلان يزبال اوكي سازنا رأي ماشي بقال لا سال سايد ما حيش زبال ناي فاينانس صراحة تزكت الدم سال سايد لنا اليوم بكوميشن توكلوا مالتي مسلسل بتنا أنا بيزح ماشي اليوم نيجي وانا سرح نتوم قدرات اليوم ترانسبورت مدوي مدكسي حكمنا هو نتحدث شكرات انت اليوم من اسم الكوتونا ترادو زود يوم مالتي تردي خندق ماشي سمعك الله هيك زاربك يقولوا أصل سمعك الله هيك هو تمقرات كيه لل صبوا الله خا تتقرأ يسون نقرأ كيه صبوا هذه نازي منا وسع طرح 309 دولار مالت 300 لازم 20 يوم 9 إيش دولار مالت إيش نحكم لهم طرح يدلك 300 أوكي محكمة راح مالتي محكمة راح نبي مدكسي خفيلنا إن سوساي 3 مليون أقول له أنت راح توصل السنة مالت نقول مدكسي زملكات لحد تريف خندي حكم لحد تريف خندي حكم كم درجة جزء عينة مبراتي الفلالة إيش مئة شحذود له 10 شحذود له 4 شحذود له كم جزء مبراتي الفلالة مالتي بالمرجن 309 شحي مستوصفان وعلت أسرة مالتي
محكم يوم لحد 100 شح اسكا 100 شح اسكا قلت 100 شح تخوينسي لهم الباجت زوط لهم محكم لتم 10 سبات سي خندي قرشي ناي محكم راح نقرني لحد 100 شح اسكا 150 يمون حزو سمعنا انا سمعنا بدن سامري اشي كم سوس يفلالي يلا كله اش خور تخوينسي معناتها خور تخوين حدا تدي اف سي كافتم 10 سندي يتحكموا كم تفلالي عندي شمس لنا يتزرزر عندنا حدهم بقالي كله سلالي بدنا جن 309 شحيدة اليوم يلك لهنا نعيشرهم العيسرهم مريني ببي مئة شحت خوينا استاذ خبرت حمام بقى خبار حمام خوينا خبرت بهالسي مالت انس كاب 4 مليون هندوسي لحكي مدمل سكواليه تردي خان دخات ديفي تردي نحن معك سمعك مجمري عندنا تسمع انت الملوك هذا اللي وك حريتها كويله تحذكر له ايشي لحد يا كتلك تدي مالتي ايشي الذي 309 شحيد اللي نخلهم يلك له نحدثه هندي يدلل لو زرزر له ايب زرزرهم سلو ايب ايش هذه وعلنا انت ايزل 75% خفولو يبل مجمري او هندم ساعته ايش سمعك هذا او مرمرا غيرهم زي حكمي لي حكمي مستفليد ما 25 يسددو يبل 25% تلترفه معناته ايش سمعك الله خازي ገንዘብ ነይርና ሲኪዩርድ ገይርና ሎቢና በቅርሺ ማለት በቅርሺ ዶላር ክንቀይር መስበልና አሁን ትፈልጥ ይርት ኢትዮጵያ ያለ ነገር ባንክታት የለ ቅርሺ ዶላር ዝባል አውየምና ማለት ታው ዶላር ቀይርና ንምልአኽ ተሓርታ ገይርና ኣብ ደገነረ ኣብ ዓዲ ኣሜሪካ ተኣክ 153 شح ليخنا 153 شح دولار $100 ليخنا له لتوم هنداوي عند قاتل مالت لتو هوسبيتال ابولو يبال ماشي حزين دي ترقم له قال 300 30 قاليش وحتى كذا مالتي عبودي لها كاو 300 تسعيس 153 تقول تلخي قال 300 اروحي وتاكس قال يترف له مالتي لايك قلب قلب لك هاويو كافت باجت سيزو وصمشلو كله زماله مالت لا لبينوس لا قلب وين قلبي ما الرسي ما ودينا احنا 100% عطينا يملنا تخفل ايش بغرشي سلال تقبلنا تسعي بغرشي يتقبلنا تسعي تناي كلا بغرشي سلال تقبلنا يتشجرنا دولار نخنا الليش مالج ناي تحكمنا جن قسل الهنا بغرشي كوبنا يخالي بتنا يتبع بغرشي عزيت المئة 75 خفيلنا بولو للي قدمه خيد للو موجودات لهم حكم لنا يزخم كل اللي يخفلكم نايكم يتصبوا لنا مس هوسبيتال دابيت صحيفنا باكل مالت بتسلكون زو وح غزي مسايه تردادينا توسنا حكمنا جميله بتن 153 مالتي قلنا كلهم سلالي اخلات وعلنا لهم وسلالي كسامي 100% وديهم اللي يخفلكمنا افتح حكمنا تبني ولقبا ملو سيرفيس اين هبي لنا يا تسقب اوكي خازن نقدر لنا تردي خاني عبيتي رؤيا موزني او يوم حاويخا ما نمك تكفكات اطوي لي رئين دحر حق خليكا قام تخاخا انا لو اكا تدفي اسخا توقع عند برازر زوم سوات يوم اميديا وص يوم تمالي منسي مسنك علبهم انك حفلتهم مسنك لدى تقراي كل فقر بلبهم حاو بحقهم حازيل مسوات يا خمسه خفونس بود عدم تدربينا عد ماتنا عب هندي او عملت بدر كل نكلوسي ميديا وصي كوكو كل حدا تديف انا يصلل له طيق ولا الله تعيل خطيق سخات سرحو بتغبار يسريو انا سخاله بتغبار ترتون طلع يفلتكن ግን ኣብዚኣት ደፈ ወጪ ክነብዕ ከሎ ግን ፀላኢ ዝመልኦ ሚድያ ወፂኡ ትማል ለደ ትግራይ ጅግና ማዓንጣ ኣስጢሙ ለደ ትግራይ መስዋዕት ዝኸፈለት ደፈይ ኣብ ሚድያ ወፂ ክበኸየኒ ይደል ሕዚ ለክ ነግረካ ነስብ ሓዊ ኢኻ ነግረካ ግድን ክዛረበካ ሕጂ ለ ኣነ ስጋ ውላደ ይብለካ ኣለኹ ኣነ ሃርበኛታት ብዲያስፖራ ዘለው ኣይተሓጉዝ ኢለ ቃልሲ ተገደደ 3 መዓልቲ ኣትፈጀኒ ትግራይ ደሎ لا بدي تقرأي مع طاقة هوا حان تقرش حاجز كي تأتي تيلي يوم أنا
زغال الله تزاري واني راخا كتب حنت قرشي تعطيك حج سايت لنا خاص كم يتشحيو محكمت لنا خلو ما عندي عبد ساعه تدربيت ريف عبد اتاتا 2 ساعات 1 مليون نطو 5 تحيز سديده يوم تردي خان زيوم لس 10 سبات ب100 شح بغلط بيت الحكومه تخوينم شمونت معلتي خوني 3 معلتي فجياناي قلنا من تحما تطرفو بس ايخا ود عدها قدفهم بس اي بعويو دايمنت تود عدها تقراوي تمن اسي سرح سين منقص الدورو يكاكل او اواش دلو عين كياكلس او هندي لك تچنوم تصدوم برازري كريغركا ماشي تزي زاربن نعخاي زاربكان شدش ميت 10 سبب تيك توك تقتري سمعنا لله حزله مفتح تقول لهم ابز حنت معلك سبيكايه ولادي تيسغاز فوتو ودي امرش حما يطيقو انا نوحي ايدي حز كي حزن خاغن كم دقنا خوينا نرادادا منم نغير يدلني حجي سلك تدول لهم صقم 5 حوات 5 بساعات خاطر رادادا مجمريا مس قصلي خاطر رادادا نعي دس لك حتى افتو درجتكم كحجزكم زم عيسى ازي ابو ايو تحاد بتري ابو ايو عيني قال الله واكلن كله ابز تدربيو تردي كادو تمالي لدى تግራይ كل او دنبر او بعلت تنبين يحب ان يرد تግራይ كوت سلازي حج تدول لهم لصقمك دوران او قد نخلو لصقمك ገንዘብ او قد نخلو انا كم عاوي لك تردني صريف خان كردك او دو امت يالو ما انت سلامي خامشلو برو بعيد حراميو عيدكو لتعسري يفوتفو لتأمي انقلو أبطاتنا أسلام عبيتي أمزلونا سلازين أياتات خاقبر عدت تقرأي أخنا نبعت تدي في أخنا نبعت قانا حزي أنا ناخد لنا كوراليت ناي بمليونات ناي لبيان دي زوت رير حزي لتدي اف ترحي أرس جميرة وانا متي قطولي أسرني لتدي اف لوز عند راح وسا حاويرنا إنا نموت حج الحج دويلخا دورالتي خاسينخا تعيس أقمخا حانت نجر زون قل عزيم تسينا يوم قدس مكين لك الله نسر حوي دويلخا حج دويلخا تايس أقمخا تايب أبوتا تايم سخان إشي تخوينخا أو زميديا زوج إذا لمن إسي أبين دخوين عسرة سبات بمن تصير أبوتا تيوت يمنيو تحادب بقولني إلشان تردي كاتل تلو مشوني رنا ميديا يموت أي مفند يسرق بالعد أوينا خلي تروح ملو تدربينا يبخلو أنا لخون الجوك أنا كان قرت خوي تهاديو أو قلنا خايس قاول لادي سقاد تقريب لك هذا حج دويلخا أكيد ما يدور لهم تزارعوا بقرشديو بالتفل على عينت لأخذ أطوك للكاي برازري حج زم بوتاسيوم قانون ولولو أو دعمت بدرينو علو أو دعمت فتاتون كان زم حوات خازيم دولة لهم حج منم عينت أفتحك من حركات توصي حتى أنا تدرسنيها لو رشت أحمي لولدش تأيقهم أنا ولدش بارالايز نير ودو بشد شملين نتو حمش يقولون كأساس قرخوا أنا مستقاد التحواتي مسز بتقرأي لا درجت لا بتفعل عليها درجت ولا دي تيجي كله حنت حاجز كي تعطي لك جرا قال لي أنا عي يمكن بس إحنا قد كلاتنا نهزنا نلعن حجي أبزنا الأخوة دولة لهم كل الخيم دفيرة تخيني كرتاس سلا اللي بخي يوم نسري بخي أوي ولادي خامنة أرجير يبخي سامعك سمع النشين إيشي هذا مالك يتزقموا عيدوا الفترة خمسة صبوا صحوي كوريعك تشكروا بيوم زدول مبر لي تشكروا يعيدوا إيش هذا زي أبدا فلدية thank you قال عيدوا فهم سددنا يوم أوزر لون فالكمينات عيلو من تايمو بدأ فلو من عمي من الشيء من هو الشيء ولسنا لأمر بدأ تحدنا إن اللي إحنا ينترى بيهنو ስለዚህ ደውሎም ከም ዝነብርኺ ወይ ነጊሮም ክኾኑ ከም ዝኽእሉ ስኢለ ይግምት እየ ኣነ እውን ማለት እዩ ተሸጊሮም ማለት እዩ ፅጋበይ ልበይነይ ለይኮኑ ነጊሮምኒ ከቋርፀካ ደሶሪ ልበይነይ ይኾኑ ነጊሮምኒ ኣብ ሚድያ ወፅኦም ዘለዉ ድሓን ወላ ክወፅ ይኽእሉ እዮም ድሓን ትማሊ እውን ደው ኢላት ለይ ነራ እንዲያ ልምለን እዎ ካብቶም ሓዳሚት ሓንትማ ደው ኢላት ለይ ነራ እያ እሺ ተረዳኣ ፈቲና እየ ተረዲእኽን ዶ ለምለም ድዩ ስማ ኣይ ሓዚ لم يعتبر دويلات لي نرايات مال مشت ماشي هاي حزي انا تا نجيلك يقول داقيما وانا بتغباري بكون زلو زروات ترقم سلالي يقولو مناتاتهم شكر مفتاح يتعب بحزب زع انا يقول كي تتناقر زع واقع يقول ماشي بخالي من قدو الناصر منيز كنت حتيت كتغني يدخل مالتنا اي نقر زعر سيك بسنين اي لك اللهم زعر يقول كيف رايح استشجاع اجنده تنقلعو
تحكيهم كحوي مباري تقرانا إيش صبوا صبوا الذي لمس دويلات ليس لنا رد أي دحان أزاي أبناتهم قد تسمي للخمو بيزي تقرن إلي أقرب يخمد نحر مساخ بيزي خوينا مستيا بيزي تخوينا مسخالي بيزي انتخوينا أفتقوم نقرهم بيزو عكزلو إلي نشتي بيزي هيوكم بأنتان خنصر حلو بأنتان تنفرشخنا مالك تنقولي لنا نازل الله بأنتان خنالإخ أوه أو بيزي حولي إلي